الفنان عادل امام عيد ميلاده النهارده. احنا بنقول له كل سنه وانت طيب. من مجلس الاعلاميين الدوليين رئيسا واعضاء والفنانين اللي مشرفينا النهارده والساده الكتاب والمؤلفين والصحفيين، شكرا لوجودكم وكل سنه وانتم طيبين. ودلوقتي هنسمع كلمه اخرى للفنانه سميره عبد العزيز. يا بنتي حاولي ايه تاني؟ عايزين ايه؟ الحب، الحب ده اعظم عاطفه في العالم. اذا انتفى من الانسان، اذا في واحد معرفش يحب يبقى ملوش لازمه، يبقى مش موجود. لان الحب اساس الحياه. الحب، حب الام لاطفالها، حب الست لزوجها، حب الاخ لاخيه، حب المصري لاخيه المصري، حب المصري لبلده المصري مصر. الحب ده عاطفه بتمنى تملا قلوب كل العالم، كل البشر. مش هنلاقي اي حاجه وحشه، لان الحب بيمنعنا نعمل اي حاجه وحشه. فكل سنه وانتوا على حب، وكل سنه وانتوا طيبين. وبشكر جمعيه الاعلاميين الدوليين انهم دعونا لليله حب زي دي. انا سعيده بوجودي فيها، وسعيده اني اشارك حبيبي ابو الحب الاستاذ رشوان. عبد العزيز يعني بحاجه بسيطه كده، فهقول لها ساعه ما جيت صدقنا حسيت بروحي معاك هنا. كنت اول مره اشوفك، كنت اول مره اشوفك وانت معايا كام سنه. كنت بدور فيها عليك، كنت بسال يوم روحي عنك يا حبيبي. الشوق واخدني ليك، طيب طايره بقلبي وروحي جنبك. تفتكر كنت اقدر انام وانت بعيد بين دمع ونار؟ من اول مره اتكلمنا عشنا في لحظه احلامنا، عشنا الضحكه وتقلمنا. ولا ابدا خلصنا كلامنا. كفايه عشان انا بقى كل شعر جميله. كبير العظيم الكوميديان اللي مصر مش هتجيب زيه ابدا، الفنان عادل امام. كل سنه وانت طيب، ربنا يديك الصحه والعافيه، ويبعد عنك السوشيال ميديا اللي كل يوم والتاني بتموت لينا فنان شكل، وللاسف ما بيعرفوش هم عملوا ايه في الناس. كل سنه وانت طيب يا فنان يا قدير يا عظيم، كل سنه وانت طيب.